بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس الجديد من سلسلة الجافا للمبتدئين. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على لي زونفلوبور ولا لي رابرز بونغلي كنسميهم لي رابرز. شنو هما لي زونفلوبور؟ هما دي كلاس من لي تيب بريميتيف اللي كاينين في الجافا. لي تيب بريميتيف اللي كنخدموا بهم كاينين دي كلاس كوريسبوندون لكل تيب بريميتيف. كيف ما كتعرفوا الجافا اي ان بروغرام اورينتي اوبجي، فكنستعملوا دي زوبجي ودي كلاس، ولكن باش يسروا الامور شويه داو دي تيب بريميتيف اللي كنا كنخدموا بهم بحال الانت والفلوت والدوبل. هادو ماشي دي زوبجي ماشي دي كلاس، ولكن استعملتهم الجافا وخداتهم من لي لونغ بروسيدورال بحال سي و سي بلس بلس. سي بلس بلس كيخدموا بلي تيب بريميتيف. جافا نورمالمون سي ان بروغرام اورينتي اوبجي، خاص يكون كلشي سو فورم دان اوبجي. هاد لي تيب بريميتيف استثناء من هاد القضيه، ولكن راه كاينين دي كلاس لكل نوع من هاد لي تيب بريميتيف. فمثلا الا كرييت اون فاريابل دو تيب بريميتيف غندير انت ان مثلا ايكال 3. فانا كرييت اون فالور ولكن ما حطيتهاش في ان اوبجي. ما كتلاحظوا هذا سي ان تيب بريميتيف ما حطيتهاش في ان اوبجي. يمكن ليا دابا نكري هاد لا فاريابل ولكن باستعمال ان اوبجي، فغندير انتيجر. هذا هو l'enveloppeur. Integer هي la classe enveloppeur le type primitif int. donc غندير integer غنسميها n2 égale new integer. هنا غنعطي لا فالور مثلا 3. اذا راه هاد لا لين وهاد لا لين كيديروا لا ميم شوز. لا فاريابل n1 فيها 3 و لوبجي n2 حتى هو فيه 3 وتا هذا دو تيب اونتيي. ولا ميم شوز في الفلوت وفي الدوبل وفي الكار. انا مثلا يمكن لي نجي ندير شار لتر ايكالا ونعطي هنايا مثلا لا لتر ا، ويمكن لي نجي ندير كاركتر هي لا كلاس انفلوبور كاركتر ونسميه هنا لتر 2 ايكالا نيو كاركتر وجو لو دون كوم ان بارامتر الكاركتر اللي بغيت نعطي. نعطينا مثلا بي كاركتر. فين غلطت عاوتاني غير زايده كاركتر. ولكن في النسخ الاخيره ديال جافا ولا هنا كيسمح لك دير انتيجر، يعني تكتب لو نون ديال لا كلاس ودير ان 3 ايكالا ومسموح لك دير هنا 3. هذه ما كانتش من قبل، ولكن في النسخ الاخيره ديال جافا ولا مسموح لك ديرها. هانتوما لاحظوا الا وقفت هنايا اش كيقول؟ كيقولك unnecessary boxing to integer، يعني كيقولك ما محتاجش دير هاد الخدمه هادي. ولا وقفت فوق منها ودرت alt entry كيقول لي remove new integer، يعني حذف هاد new integer هادي ما بقيتيش محتاجها في لي فيرسيون الاخرين. الا درتها ها هو كيدير ليا كوم سا. عاده اذا كنكريو ان اوبجي في الجافا خصك ضروري دير لو نون ديال لا كلاس هنا، لو نون ديال لوبجي هنا، نيو والكونستركتور. ها هي كيما باقي دايرينها دابا هنا. شتا هذا لو نون دو لا كلاس، لو نون دو لوبجي، لو مو كلي نيو وهذا الكونستركتور. الوغ دابا بالنسبه لهاد لي كلاس لي زونفلوبور مسموح لك دير هاد الخدمه هادي اكسبتابل. دابا كيما يمكن لك دير العكس عاوتاني، يمكن لك دير مثلا انت بي ايكالا ونجي ندير ان 3. شنو هو ان 3 هذا؟ سي ان اوبجي. لاحظوا راني مديكلاريه بانتيجر هنا بلو نون ديال لا كلاس. دونك هذا سي ان اوبجي. الا درت ان اوبجي ودرت ليه بوين كيعطيني عاده لي زاتريبيو ولي ميثود اللي كاينين فيهم. عاده الا جيتي ان تيب بريميتيف مثلا جيت لهاد ان هنايا ودرت بوين شي ما كيافيشي ليا والو. علاش؟ هذا ان تيب بريميتيف ماشي ان اوبجي، فمسموح ما كاينينش فيه دي ميثود ودي زاتريبيو. ولكن هذا هنايا ان 3 هي كندير بوين كيافيشي ليا دي ميثود هنا. علاش؟ لان هاد ان 3 كيتعتبر كانه ان اوبجي من لا كلاس انتيجر، اذا فيه دي ميثود يمكن لي نخدمو. وهذه هي الفائده ديال لي زونفلوبور. الا بغيتي دير شي خدمه على داك لونتي ديالك كاينين دي ميثود في لا كلاس انتيجر كنستعملوهم، بحال مثلا التحويل من ان سترينغ لان نونتي، تحول من ان تيب لان اوتر تيب. مثلا حيد كتبت عليا انا من لي زيكزامبل، غنحيد هذا ونحيد هذا ونحيد هذا. الوغ الا جيت هنا مثلا وكريت ان سترينغ، الوغ سترينغ نومبر بوان فيرغول. الا هاد لو نومبر هذا بغيت نحولو ان نونتي،
مثلا هو دابا سترينغ، ولكن في واحد المرحله احتاجت نحولو ان نونتي، مثلا فيه القيمه مثلا فيه 15 وبغيت مثلا في هاد لا فاريابل ان 3 بغيت دابا نخزن فيها هاد لا فالور 15 اللي كاينه في اون فاريابل شين دو كاركتير. الا جيت درتها اوتوماتيكمون، الا درت ان 3 ايتيغالا نومبر غيتسطالي نيت بينز. علاش؟ اش غيقول لي؟ غيقول لي انكومباتيبل تايبس، دي تيب انكومباتيبل. شتو هذا اونتي وهذا شين دو كاركتير، فما مسموحش لك. شنو اللي مسموح لك دير هنايا؟ مسموح لك تجي قبل منها وندير لو نون ديال لا كلاس اللي هو انتيجر بوان وندير بارس انت، وهانتوما لا ميثود بارس انت كتاخد اون شين دو كاركتير. شتو ونحيد هادشي من هنا. الوغ اش كنقول لي هنا؟ كنقول لي شد لي هاد لو نومبر اللي فيه اون شين دو كاركتير وحولها ليا لان نونتي باستعمال لا كلاس انتيجر ولا ميثود بارس انت اللي هي اون ميثود ستاتيك كاينه في لا كلاس انتيجر. اذا فاش كنحتاجو لي زونفلوبور في مسائل بحال هادي، وهادي راه كتستعمل بزاف. الا شفتوا لا السلسله ديالي في السوينغ فغتلقاوني كنستعمل هاد الكونفيرسيون عده مرات. كاينين دي ميثود كياخدو دي شين دو كاركتير، ولكن انا باغي ناخد منهم ان نونتي. الوغ فا كيعطيك اون شين دو كاركتير ولكن انت باغي تاخد منه ان نونتي. مثلا كيدخل لك ليوتيزاتور واحد العدد، لا ميثود اللي كتجيب لك داك العدد كتاخدو سو فورم دون شين دو كاركتير، ولكن انا بغيت نتعامل معاه وكانه ان نونتي، فكنستعمل هاد لا كونفيرسيون هادي. مزيان. دابا الا جيت افيشيت ان 3 شنو فيه؟ سيستيم بوان اوت بوان برينت الين وافيشيت هنا ان 3 غير افيشي ليا 15. هانتوما شفتوا 15. اذا هذا واحد من الاستعمالات ديال لي زونفلوبور ديال لي كلاس انفلوبور. والاستعمال الثاني ديالهم هو اللي غنشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي لما نهضروا على لي كوليكسيون. غنبداو لي كوليكسيون ان شاء الله وغنبداو بالاري ليست. الوغ الاري ليست غيبان لكم شنو هي الفائده ديال هاد لي زونفلوبور ان شاء الله. دونك الخلاصه انه في الجافا كاينين دي تيب بريميتيف اللي ديجا شرحناهم، انت فلوت دوبل شار، ولكن كاينين دي كلاس انفلوبور ديال دوك لي تيب بريميتيف، وبامكاني نخزن لا فالور 3 في هاد لا فاريابل ان باستعمال تيب بريميتيف، وبامكاني نخزن هاد لا فالور 3 في ان 3 باستعمال ان اوبجي من لا كلاس انتيجر. هاد لي دو ميثود سون فالابل. وجافا يسرات الامور، فواخا كنكري ان اوبجي هنا ان 3 ما محتاجش ندير هنا لو موكلي نيو. واضحه؟ فاش كنحتاجو هاد لي كلاس انفلوبور كنحتاجوهم في عده امور. المساله الاولى اللي تعلمنا اليوم هي الا بغيت نحول اون فاريابل طومبوريرمون من ان تيب لا نوتر تيب. مثلا هاد النومبر هذا سي اون شين دو كاركتير، ولكن بغيت انا داك لا فالور اللي كاينه فيه واخا هي تيب شين دو كاركتير بغيت نحولها طومبوريرمون ان نونتي ونخزنها في لا فاريابل ان 3. فاستعملنا l'enveloppeur ها هو انتيجر لا كلاس انفلوبور، واستعملنا اون ميثود ستاتيك كاينه فيها اللي سميتها بارس انت كتاخد ان بارامتر دو تيب شين دو كاركتير وتحولو لك لان نونتي. والاستعمال الثاني قلنا ان شاء الله غنشوفوه في الفيديو الجاي فاش نبداو لي كوليكسيون، بالخصوص فاش غنبداو بالاري ليست. كنتمنى لي زونفلوبور يكونوا واضحين ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.